رجله من الصبح عم نتظاهر بدنا نحاسب، وانت حضرتك قاعد عم تتحاسب مع نفسك. شو عم تعمل مع نفسك؟ ليه ما نزلت معنا بالمظاهرة؟ بدنا نحاسب، بدنا نمحي قصة حكومة، بدنا نخلص من هالحكم القاطل. تعبنا، فقر، شحات، تعتير. شو قصتك انت ما بتتضامن معنا؟ ما تعب صوتك، انت عم تصرخ بالشارع؟ لا ما حيتعب. ما تجرست؟ ما انفضحت؟ يا ذكي يا عبقري، عم تعمل مظاهرة، عم تصلح الكون، عم تصلح وزير، عم تصلحني، عم تصلح رئيس جمهورية. شعب غبي. انا غبي؟ لك ايه غبي؟ لكن منين اجوا؟ منا نحن اجوا؟ نحن جبناهم، نحن عطيناهم، نحن امناهم هيك حطيناهم على الكرسي. منين اجوا؟ من المريخ ولا من زحل؟ للمشتري مش احسن؟ لصلحوا حالكم، لصلحوا السريرة جواتكم قلبكم. عم تصلحوا كون؟ بدول اوروبا بيصلحوا انفسهم، بعدين بيجيبوا الرئيس تبعهم. المرة واحد بده يعمر بناية، قالوا له عمار بسرعة بكيلك قبل الشهر بدك تعمر اياه، قبل الشهر. عمر بناية، اجى الزلمة بده يشوفها. لا هيك عوجة. قالوا ليه عوجة؟ قال له انت بدك هيك، مش قادر تصلح سيارتك، بدك تصلح سيارة جارك. لك وين الثقافة؟ وين العلم؟ من الثقافة إصلاح النفس. إصلاح النفس جزء من الثقافة، من العلم. يعني برأيك انه بدنا نحاسب، ما حنقدر نحاسب؟ حاسب حالك. هيدا سترتك هالبيت، إذا ما فيك تصلحه اقعد ببيتك مثل النسوان. اقعد. طيب فعلا انا تأثرت من كلامك. خلاص ما بقى مثل ما جرستني بالشارع. ما بقى اتظاهر. لا حاسب نفسي مثل ما عم تقول. روح على رفقاتك بلا هبل، هيدا هبل اسمه هبل. ألوز مجانين ألوز. طيب خلاص، يعني برأيك انه بحاسب نفسي، حاسب حالك، بحاسب عائلتي وعائلتك وناسك واهلك، بعدين حط واحد حاكم عليك. حط الحاكم ساعتها. فكرة واشتغلوا عليها، بس هيدي بدها سنين ووقت. ما عليه اشتغل، ما عليه، بس ما تجلسنا مثل المجانين عم تحكي مع حالك. سوف نسقط الحكام. هبل. لك الحاكم قاعد ببيته عم يضحك عليك. أراجول عم تضحك، ها عم يضحك عليك. انت عم تصرخ في الشارع، حامل لي منشفية. ايه بس حرقك لانك عملت مجهود. يا عيني عليك، يا عيني على ربك. فوت حمم، فوت بحياة ربك، فوت. هالمجهود الله يعطيك العافية. روح. لك شيل اخر زمن.